سلام، enfin راني وليت لليوتيوب بعد غياب عام كامل. هي في الحقيقة كان عندي ظروف باش ما كنتش نحط هنا في اليوتيوب، ولكن في الانستغرام ما قطعتش ولو نهار واحد. d'ailleurs هاد les photos تاع les recettes اللي كنت نبارطاجيهم في الانستغرام وكامل les abonnés تاع الانستغرام راهم شايفينهم، واللي خاصها كاش recette منهم تمشي وتشوفهم راهم sur le profil. مرحبا بكم كاملين. كاين منهم اللي دوك نسي نعاود نصورهم لكم باش نحطهم هنا في اليوتيوب parce que déjà بنان وانا لازمني نعاود لهم. نتمنى منكم تبارطاجيو la chaîne تاعي مع كامل les amis تاعكم باش الا كاش وحده ما تكونش شايفتها تدخل معنا، وباش حتى les abonnés القدام يعاودوا يخرجوا لهم les vidéos تاعي، puisque déjà فيها des recettes شابين وناجحين كامل 100%، ومازال نزيد لكم de nouvelles recettes اللي راني sûre باللي يعجبوكم. نشكركم بزاف d'avance ونشكر كامل les abonnés اللي كانوا يشجعوني باش نولي اليوتيوب، على راسهم امي ان شاء الله تفرح كي وليت وما تزيدش تنف عليا كي تجبد لي على اليوتيوب. ونشكر اخي ومرات اخي اللي شجعوني بزاف وعاونوني باش راني وليت ان شاء الله ونولي نحط لكم régulièrement des recettes exclusives وشابين بزاف. كما اللي مطارين نحطهم لكم راهم يستناو فيكم. تابوناو وفعلوا الجرس باش يخرجوا لكم les notifications. انا راني متحمسة بزاف باش نحطهم لكم، وكي شغل جاتني غريبة puisque هادي شحال ما مونطيتش des vidéos لليوتيوب. ان شاء الله تكون déjà عجبتكم هادي وان شاء الله يعجبكم كامل les recettes.